Bonjour, bienvenue dans cette séance consacrée pour la correction du troisième type D. Tout d'abord, on va commencer par les définitions. La première question, définir la carte géologique. Donc la carte géologique, tout simplement, c'est une représentation sur un fond topographique des terrains qui affleurent à la surface du sol ou qui ne sont cachés que par une faible épaisseur de formation superficielle récente. يعني la carte géologique تلقاو فيها هي عبارة عن تمثيل واحد لا ريبريزونطاسيون تمثيل ديال تو سكي على سورفاس تيغاستر يعني كنمثلو فيها تو سكي افلور يعني اي حاجه بارزه فوق الارض كنمثلوها في الخريطه الجيولوجيه بحالاش كنمثلو فيها لي لاك البحيرات كنمثلو لي ريفيير كنمثلو لي زواد لي مونتاني ainsi de suite. Alors, هادو كاملين كنمثلوهم sur la carte géologique et aussi كنمثلو les faciès يعني دوك الصخور la nature des concessions ديال مثلا ديال هاد la montagne كيف كنمثلوها في la carte géologique كنمثلو aussi le temps ou bien les temps géologiques الازمنه الجيولوجيه ديال كل حاجه مثلا ملي تنجيو تنمثلو في واحد لا ريجيون كنقولوا راه فيها الكالكار فداك الكالكار راه كنحددو اش من زمن فاش تشكل يعني ديك الطبقه متى تشكلات دونك بالنسبه في لا كارت جيولوجيك اوسي كنلقاو لي كورب دو نيفو لي كورب دو نيفو دونك لي كورب دو نيفو شنو تيعطيونا ولا شنو تيمثلو اون كورب كدوز من بزاف ديال النقاط هاد النقاط هادو كنلقاو عندهم نفس لا هوتور يعني نفس الارتفاع دونك كتكون عندنا القمه اي ابري بحال مثلا بالنسبه للجبل كيكون عندنا القمه اي ابري كنلقاو بزاف ديال النقاط دونك هاد النقاط ديال الجبل عندهم نفس الارتفاع عن سطح البحر بيان سور فوالا هذه هي لا كارت جيولوجيك دونك لا كارت جيولوجيك كيكون عندها ان تيتر كيكون عندها لي شيل كيكون عندها المفتاح و هادشي كامل باش نفهمو تو سكي دون لا كارت جيولوجيك فوالا بور لو بروميير مو غادي ندوزو دوزيام مو اللي هو لاكون ستراتيغرافيك Donc, lacune stratigraphique, c'est absence de continuité chronologique entre deux couches suite à l'érosion après sédimentation ou bien suite à l'absence de sédimentation. Donc, lacune stratigraphique, كيكون عندنا مثلا في واحد لا ريجيون تلقاو un ensemble مثلا في la région A وهنايا عندنا la région B. Donc 1, 2, 3 et 4. هنايا فيه غير 3. Alors, في la région A, تلقاو la strate 1, la strate la première, la strate 1. Alors voilà, هاد la première اللي كاينه هنايا هي la même. Donc هادي وهادي راه بحال بحال. Suivi par la strate 2. Alors, بالنسبة للفاسيس ديال هادي. Suivi par la strate 3. Donc 2, 3 et 4. Alors, فاش تنجيو la région B تلقاو la strate 1 la strate 2 ما كايناش كنلقاو directement la strate 3 et la strate 4. Alors 1 ou bien la strate 1 puis la strate 3 puis la strate 4. Alors هنايا عندنا l'absence de la strate 2. Alors هنايا كتسمى lacune stratigraphique. إلا بغينا نفهمو هاد لاكون ستراتيغرافيك كيفاش تشكلات ممكن سي بوسيبل أن في هاد لا ريجيون بي دون لي طون جيولوجيك تا هي ترسب فيها ولا ترسبات فيها لا سترات 1 من بعد جات لا سترات 2
هذيك لا سترات 2 ملي ترسبات جا ليغوزيون وحيدها عاد جات لا سترات 3. هذه البوسيبيليتي الاولى. دونك البوسيبيليتي الاولى ça veut dire érosion après sédimentation. Après sédimentation. أو لا absence de sédimentation. يعني في الأصل ما كانش لا sédimentation. يعني الترسبات الأولى موراها الثالثة. يعني ما كانش لا sédimentation ديال لا دوزيام سترات. هذا اللي كنقصدو به بالابسونس دو sédimentation. غادي نجيو للتخوازيام مو اللي هو discordance angulaire. دونك في لا discordance angulaire تلقى واحد المنطقة فيها دي سترات les strates qui sont plissées. Voilà. Donc plissées suite à un événement tectonique. Voilà. وهنايا كاينة عندنا discordance. Alors هادو ce sont des strates anciennes طبقات اللي هي قدام تعرضوا. دونك في الاول راه كانوا باراليل تا هما في الاول فاش يلاه تشكلوا كانوا باراليل كانوا بحال هكا suite à des événements tectoniques تكتوني. واحد كيجيهم مثلا البريسيون من هاد البلاصه ومن هاد البلاصه فكيطرى لهم دي بلي يعني كيكون فيهم طيات. عاد من بعد جاو دوطخ سترات اللي هما جداد. دونك كيفاش كنعرفوا بان هادو جداد وهادو قدام؟ راه ما يمكنش ان هادو اللي الفوق يكونوا باراليل وهادو يكونوا بليسي يعني يكون فيهم دي بلي. cela veut dire بان هادو راه توضعوا في الاول يعني دون لو طون puis طرا ليهم واحد ديفورماسيون عاد جاو هادو جداد. دونك ملي كنجيو كنقارنوا بين هاد الطبقه هادي اللي قديمه مع هادي اللي جديده كنلقاو في بيناتهم واحد الزاويه. هادي غادي هكا وهادي غادي هكا. دونك هذاك سكون ابل با ديسكوردونس انغولار. كاين عاوتاني عندنا واحد ديسكوردونس باراليل اللي هو كيكون فيهم هاد لي سترات اللي هما قدام كيكونوا اونكور يعني ما تعرضوش للديفورماسيون يعني مازال باراليل وكيجي موراها. دونك كيجي موراها دي سترات اللي هما ريسونت. دونك ما عندناش واحد الزاويه ماشي بحال ديسكوردونس انغولار. دونك هادو ما كيتلاقاوش. الوغ هادي كتسمى ديسكوردونس. دونك هاد البلاصه كتسمى ديسكوردونس باراليل. فوالا ندوزو دابا للستراتوتيب. دونك ستراتوتيب من رقم 4. Donc stratotype. Donc stratotype c'est quoi? Coupe type qui sert de référence type à un étage, la division de base des couches sédimentaires et l'étage défini par rapport à un affleurement type qui sert en quelque sorte d'étalon. Alors stratotype فهو ملي تنبغيو نديرو لا فورماسيون ديال ليشيل ستراتيغرافيك كنعتمدو على لي ستراتوتيب. شنو هو لي ستراتوتيب؟ دونك الستراتوتيب هو اللي كيديفيني لنا او ديفيني ليتاج. و الستراتوتيب هو واحد لا سيكسيسيون ديال لي سترات واحد التتالي ديال طبقات. هاد كنلقاوهم في واحد لا ريجيون لا ريجيون اللي تلقاو فيه هاد النوع من التتالي ديال لي سترات كناخدو السميه ديال لا ريجيون كنزيدو ليها ان. مثلا لقيناها في مثلا في اكادير غادي نقولوا هاد لو ستراتوتيب غادي نسميوه اكاديريان داكوغ ولا برحيليان الا لقيناه في لا ريجيون ديال البرحيل. بالنسبه لهاد التتالي ديال هاد لي سترات خاص يكون فيها مجموعه من الشروط. اول حاجه تكون دوريجين ماران يعني الاصل ولا لا فورماسيون ديال هادو تكون ماران يعني تشكلات في وسط بحري وتكون
fossilifère. Fossilifère, donc il est riche en fossiles ou تكون limité par des lacunes. donc هاد les strates ولا هاد l'ensemble des strates يكونوا فيها مثلا هنايا lacunes وفي هاد la partie تكون عندنا lacunes. donc هاد لو stratotype كناخدوه كريفيرونس، يعني ملي كيكون فوسيليفير فتنعرفو. دونك مثلا تلقاو واحد كنستعملو داك البرانسيب ديدونتيتي باليونتولوجيك، يعني ان الكونتوني ديال هاد مثلا لقينا فيه واحد الفوسيل محدده وحنا تنعرفو با لا داتاسيون ابسولو، كنحددو العمر ديال دوك لي فوسيل. دونك اوتوماتيكمون راه كنعرفو اي فوسيل لقيناه في شي طبقه اوتوماتيكمون داك الكونتوني فوسيليفير، العمر ديال داك الفوسيل ديك المستحاثه يساوي العمر ديال ديك الطبقه فاش كاين. داكوغ، وهكا غادي نعرفو كاع المعلومات وكاع لي زيفينمون كرونولوجيك ديال هاد الطبقه ولا ديال هاد ستراتوتيب اللي غناخدوه كريفيرونس ولا كمرجع باش نديرو دوطخ داتاسيون ريلاتيف ديال مناطق اخرين. فوالا سكون ابل ان ستراتوتيب. من بعد غادي نجيو للبرانسيب دو كونتينيتي. برانسيب دو كونتينيتي. donc le principe de continuité اشنو تيقول؟ donc ملي تيكون عندنا donc une strate il a le même âge dans tous ses points. هادشي اللي تيقول le principe de continuité. strate قلنا هي واحد l'unité définie par un toit et un mur. يعني كيكون donc هادي strate donc عندها le toit عندها le mur عندها le toit. la même chose بالنسبة لهادي. ça veut dire مثلا هنايا le côté sud وهنايا عندنا le côté nord. cela veut dire بأن مثلا نسميوهم strate 1 strate 2 strate 3. donc la strate 1 في la région sud il a le même âge que la strate 1 du côté nord. la même chose هنايا. donc ça veut dire كاع l'âge ديال هاد les points c'est le même en appliquant le principe de continuité. là طبقنا هاد le principe de continuité ça veut dire كاع هاد النقط اللي كاينين entre هاد le mur et هاد le toit عندهم le même âge. la même chose pour la deuxième et la même chose pour la première strate. voilà le principe de continuité. donc tout simplement principe de continuité donc ou principe stratigraphique permet la datation relative des strates. donc une strate est de même âge dans tous ses points. 16e mot اللي هو 16e mot échelle stratigraphique. l'échelle donc l'échelle stratigraphique c'est quoi? c'est une division du temps qui est basée sur l'étude des couches sédimentaires et des strates ainsi de suite. donc l'échelle stratigraphique هو واحد التوزيع ديال الزمن الجيولوجي. كنلقاو فيه توزيع الزمن الجيولوجي كنلقاو فيه les années en millions d'années. هاد كيكون عندنا les aires donc الحقب يعني عندنا بريكامبريان كيكون ما قبل الكامبري. كنلقاو suivi par البريمير الحقبة الأولى الحقبة الثانية الحقبة الثالثة الترسيير وحنايا دابا كاينين في الحقبة الرابعة. donc les aires il est divisé en étages ou bien en période. donc des périodes وكل période est divisée en étages. donc l'étude ولا هاد التوزيع الزمني يعني الهدف ديال هادشي كامل اللي تنديرو ديال هاد لي ديتود هو اننا نشكلو اولا نعرفو كيفاش تشكل ليشال ستراتيغرافيك. فوالا ندوزو ل 7e mot اللي هو fossile de faciès. fossile de faciès. donc sont des espèces fossiles limitées à certains types de sédiments faciès et pouvant
donner des indicateurs relatifs à la genèse du dépôt. ملي تلقاو واحد fossile, donc fossile هو reste des êtres vivants, ce sont des restes ou bien des traces des êtres vivants. يعني ملي تلقاو واحد les traces d'êtres vivants ولا les restes ديالو à condition bien sûr fossile تكون fossile stratigraphique. يعني الفوسيل stratigraphique اللي فيها حتى هي هضرنا على الشروط ديالها la durée de vie تكون bien précis ولا courte ويكون عندها واحد l'extension géographique. donc extension توزيع جغرافي extension géographique géographique très important اللي هو extension يعني لقاوها في بزاف ديال البلايص. ويكون عندها كذلك donc vous avez durée de vie courte, l'extension géographique وتكون abondante. يعني l'abondance تكون بوفرة على أساس باش نلقاو فيها يعني كنعرفوا بأن لي زيتر فيفون ملي تيموتوا فتتعرضوا للتحلل. دونك ملي تيكونوا يعني هذوك العدد ديال لي زيتر فيفون كتير كاينه واحد لا بوسيبيليتي أن شي انديفيديو ولا شي غاس ديال هاد الانديفيديو يعني يقاوم دوك الظروف ديال داك الوسط، الشيء اللي غيخلي لا فورماسيون او انه يتحول ويشكل لنا فوسيل.